السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ الجذع المشترك العلمي دولي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إذا غادي نشوفوا في هذا الفيديو هذا لا بروميير بارتي دونك دي بروغرام هي لي سيونس دو لونفيرونمون سكون ابيل ليكولوجي. إذا غادي نحاولوا نتعرفوا على المعنى ديال ليكولوجي. بيان سور هذا الشابيتر هذا donc il est constitué de plusieurs activités يعني نكون من عدة أنشطة. donc le premier chapitre اللي عندنا هو la réalisation d'une sortie écologique يعني الإنجاز ديال الخرجة الإيكولوجية. donc حنا غادي نشوفوا اليوم la première activité. donc عندنا activité 1 outils utilisés lors d'une sortie écologique يعني الأدوات اللي كنستعملوها خلال الخرجة الإيكولوجية. On a bien sûr d'autres activités qu'on va voir donc dans les autres vidéos. On va commencer par les sciences de l'environnement, ce qu'on appelle l'écologie. Alors c'est quoi l'écologie? L'écologie est la science de l'environnement qui étudie les interactions entre les êtres vivants et leur milieu de vie, mais aussi entre les êtres vivants eux-mêmes. إذن إيكولوجيا هي اش تكون؟ هي علم البيئة. اشنو كيدرس هذا العلم هذا؟ علم البيئة اشنو كيدرس؟ دونك إيتودي لي زانتيراكسيون يعني التفاعلات ما بين الكائنات الحية ووسط العيش ديالها، وكذلك يعني التفاعلات اللي كاينة ما بين الكائنات الحية نفسها يعني ما بين الحيوانات النباتات دونك entre les animaux et les végétaux. Le terme écologie vient du grec. إذن هي كلمة اللي يعني الأصل ديالها يوناني. اش كتعني؟ دونك إيكوس هنايا ميزون أبيتا يعني المسكن. لوغوس هو العلم يعني علم المسكن. donc c'est la science de l'habitat علم المسكن. autrement dit la science qui étudie les êtres vivants dans leur milieu de vie. يعني بمعنى آخر هو هاد الإيكولوجي هي العلم اللي كيدرس لينا الكائنات الحيه في وسط العيش ديالها. حنا عارفين دابا علاش كنركزوا ما بين على لي زانتيراكسيون اونتر لي زيتر فيفون و لو ميليو ديالهم ميليو دو لور ميليو دو في و لي زانتيراكسيون اللي كاينين اونتر لي زيتر فيفون او ميم. دابا عرفنا اشنو كنقصدوا بالايكولوجي. نشوفوا دونك كيف قلنا الشابيتر الاول هو رياليزاسيون دي سورتي ايكولوجيك. alors on va commencer par يعني tout d'abord pourquoi réaliser la sortie écologique يعني علاش غنقوموا بهاد la sortie écologique. alors la sortie écologique a pour but l'étude des milieux naturels يعني الهدف منها هو الدراسة ديال الأوساط الطبيعية. كيف كنا شفنا راه درسنا في السنة الأولى إعدادي لي ميليو ناتوريل يعني مثل بحال لا فوري مثلا. donc afin d'acquérir une méthodologie scientifique يعني تكتسب واحد المنهجية علمية دوبسيرفاسيون يعني تمكنك دير واحد ملاحظة علمية اي دو ديكوفيرت يعني كذلك يعني الاكتشاف pour dégager l'organisation générale du milieu exploré يعني باش تحاول انك يعني توصل للطريقة ديال يعني اللي منظم بها هذاك الوسط اللي حنا كنقوموا يعني بالاستكشاف ديالو. et connaître les organismes qui peuplent ce milieu يعني الكائنات يعني اللي كتعيش في هذا الوسط et les conditions de vie offertes يعني الظروف العيش اللي متوفرة في هذاك الوسط. et surtout pour saisir les interactions de toute nature يعني نحددوا الطبيعة ديال العلاقة اللي كاينة انتر يعني اي الطبيعة اللي كاينة انتر لي زيتر فيفون يعني بين الكائنات الحية et leur milieu de vie يعني وسط العيش ديالهم. دونك كيف ما كتشوفوا عندنا دي فوتو ديال سورتي ايكولوجيك. اذا كيبان لينا من هاد لي فوتو بانه يعني لي زيليف كيستعملوا بليزيور اوتي دونك عده ادوات يعني دي زوتي دو ميزور بوغ اوسي كابتوري دونك دي زيتر فيفون يعني باش يلتقطوا كائنات الحيه ويقوموا بعده قياسات. وهنا غادي نحاولوا يعني نتعرفوا في هاد اكتيفيتي 1 دونك لوتي يوتيليزي لور دون سورتي ايكولوجيك يعني الادوات اللي كنستعملوهم في لا سورتي ايكولوجيك. الوغ عندنا هنايا دي فوتو اللي كيبينوا لنا دونك كيلك اوتي
ولا نقدروا نقولوا لي برينسيبل زوتي يعني الادوات اللي هي اساسيه اللي كنديوها معنا في لا سورتي ايكولوجيك. دونك اون فا كومونسي باغ لو بي اش متر. هاد لاباري هادي اللي كتسمى بي اش متر غادي نتعرفوا على لو رول دو شاك اوتي، كل وحده غادي نعرفوا الدور ديالها. دونك ان فيلي ا بلانكتون كما كتشوفوا معايا هنا، اون كارت، وعندنا دي زوتي اكسيسوار هنايا لي زوتي اكسيسوار كوم سيزو، دونك ان تورنوفيس، مارتو اكسيتيرا. دونك عندنا كذلك فيلي فوشوار pour capturer les insectes donc volants. عندنا ان بياج انسكت يعني اللي كنقوموا بالصيد فخ الحشرات باش نصطادوا به يعني الحشرات. ان فيلي تروبلو نصيدوا به دونك يعني لا فون اكواتيك الحيوانات يعني المائيه. عندنا ان ايغرومتر، عندنا لا بوسول une boussole, du jumelle, un luximètre, donc un thermomètre et un mètre ruban. شريط متري وهادو غادي نتعرفوا على الدور ديالهم. دونك عندنا كذلك un parapluie japonais, un aspirateur à insectes, des gants, bottes en plastique, une pelle donc carnet et crayon, une montre altimètre. Alors d'abord, قال لك identifier et classer les différents outils utilisés selon la nature du milieu étudié. يعني هاد لي زوتي كلهم اللي شفناهم في لي فوتو غادي نصنفوهم على حساب اللي كيتستعملوا يعني في لو ميليو اكواتيك في وسط اللي هو مائي، واللي كيتستعملوا يعني في ميليو اللي هو تيغستر. او نحددوا ديتيرميني لو رول دو شاكون يعني الدور ديال كل اداه. دونك عندنا لي زوتي هذا MA c'est le milieu aquatique et MT c'est le milieu terrestre et le rôle bien sûr. Donc les outils, on va commencer par les outils accessoires, les bocaux, rubans, collants et fils, marteau et tournevis et ciseaux. Donc هادو بالنسبه لي بوكو كيتستعملوا كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك ما غاديش نبقى كل وحده نقول فاش كتستعمل. عندنا يعني هاد العلامه ديال يعني العلامه هنايا كروه اللي كتبين لينا فين كيتستعمل في كل يعني وسط من شاك ميليو. اللي غنركزوا عليه هو لو رول. لو رول ديالهم بالنسبه لي بوكو بور كونسيرفي لي زيشانتيو يعني كنحتفظوا بهم بالعينات اللي كنحصلوا عليها. لو ريبون كولون فيل بور كولي اتاشي اي ديليميتي يعني كنلصقوا بهم يعني بعض العناصر اللي يعني شي حاجه بحال مثلا لي بلانت باش بور يعني كونستروير ان ايربيي دونك معشبه الى غير ذلك. عندنا لو مارتو تورنوفيس بور فيكسي يعني نفيكسيو شي حاجه. السيزو بور كوبي بيان سور يعني باش نقطعو به مثلا شي حاجه اللي احتاجيناها. لا بوصول هادو اللي درت بالحمر هنايا كنحاول نركز عليهم اكثر باش نعرفوا الدور ديالهم. لا بوصول دونك لا بوصول بور انديكي لوريونطاسيون دو ميليو دو ليو يعني نحددوا يعني الاتجاه ديال المكان اللي حنا بنقوموا يعني بالدراسه ديالو. لا كارت لوكاليزي لو ميليو ايتودي يعني نحددوا هذاك الوسط اللي بينا ندرسوه. لو بي اش متر mesurer l'acidité de l'eau et du sol يعني كنقيسوا به الحمضيه ديال الماء او يعني ديال التربه. لي غرومتر دونك لاش كيتستعمل هذا لاباري اللي شفنا قبيله. لي غرومتر mesurer l'humidité du sol et de l'air يعني قيس الرطوبه ديال التربه او الهواء. جوكسمتر هذا pour mesurer le degré de l'éclairement يعني الدرجه ديال الاضاءه او الشده ديال الاضاءه. thermomètre mesurer la température de l'eau et du sol يعني درجه الحراره الماء وديال التربه. le filet fauchoir قلنا قبيله pour capturer les insectes volants دونك يعني الحشرات الطائره. لو فيلي تروبلو pour capturer la faune aquatique يعني لا فون يعني الحيوانات المائيه. jumelle pour observer des animaux comme les oiseaux et les mammifères يعني كنستعملوهم للملاحظه ديال الحيوانات بحال الطيور اللي ما في خصوصا هذوك الحيوانات اللي ما نقدروش نقربوا لهم يعني كيهربوا ملي كنقربوا لهم دونك كنراقبوهم يعني عن بعد يعني باغ لي جوميل. دونك هنايا بياج انسكت هاد لو بياج pour capturer les insectes très dynamiques يعني
نلتقطوا هذوك الحشرات خصوصا اللي كتكون يعني سريعه، ما كاينش نشدوهم مثلا حنايا ولا نبقاو تابعينهم. parapluie japonais, le parapluie japonais pour capturer les insectes survivants sur les branches des arbres، يعني الحشرات اللي كتعيش فوق من الاغصان ديال الاشجار. aspirateur d'insectes هذا donc capturer les insectes de petite taille، يعني كان التقطوا به كذلك الحشرات اللي صغيرة القد. carnet et crayon، donc le carnet crayon réaliser des dessins، يعني نقوم بإنجاز ديال رسومات. دي كروكي يعني تصميمات. et prendre des notes، يعني نخوضوا يعني نحاول المعلومات اللي يعني داكشي كيتكلم الاستاذ كيشرح، ولا داكشي اللي كنشوف مثلا في داك لو ميليو كناخذ دي زانفورماسيون يعني دي نوت. اذا الى هنا ينتهي هذا الفيديو، اشكركم على انتباهكم والى فيديوهات اخرى ان شاء الله. وما تنساوش يعني دائما مشاركه ديال الفيديوهات والضغط على زر الاعجاب، وكذلك انكم تشتركوا في القناه ديالنا SVT بالدارجه الا كنتي اول مره يعني كتعرف على هذه القناه. والى فيديوهات اخرى ان شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الاجراءات التاليه: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.